السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، الفيديو ديال بروبليم إيكونوميك سوسيو بو إس دو سيمستر 3. في هذا الفيديو إن شاء الله في هذه البارتي ديال اليوم نهضر لكم على السيكل إي فليكتياسيون. دونك كنعرفوا بأن لا كرواسونس إيكونوميك ماشي هو اون شوز ولا فينومين اللي هي ستابل، ضروري كيعرف الفليكتياسيون. وهاد الفليكتياسيون عندها علاقه بالسيكل ايكونوميك، يعني كيكونوا دوك التقلبات في الفليكتياسيون او نيفو دو ليكونومي. دونك غنشوفوا ملي كنهضروا على كرواسونس ايكونوميك فورسيمون خصنا نهضروا على الفليكتياسيون، حيت كما قلت لكم ما كيبقاش ثابت، كيجي واحد شوك، يقدر يكون شوك اكزوجين ولا اندوجين، يقدر يأثر على لا كرواسونس ايكونوميك. دونك غنشوفوا السيكل اي فليكتياسيون. دونك اول حاجه نبداو بها نوسيون دو سيكل. شنو كنعني بلا سيكل؟ دونك لا كرواسونس ني با ان فينومين ريغولي، كما قلنا بان لا كرواسونس ماشي واحد الفينومين اللي هي ستابل ولا ريغولي، حيت باغمي لي كاركتيرستيك ديال لا كرواسونس بانه انستابل، يقدر لهاد تزاد البي اي بي هاد العام الجاي البي اي بي ينقص. دونك الي ريتمي باغ دي فليكتياسيون، كيعرف واحد التقلبات دي فليكتياسيون، c'est-à-dire des mouvements d'expansion et des récessions. يعني كيكونوا دي موفمون d'expansion et des mouvements de récession، يعني كتكون امور مزيانه، يعني كيتزاد فاز اسوندونت، واحد لا فاز ولا بيريود اسوندونت كيتزاد فيها لو بي اي بي، نهضروا على كرو اكسبانسيون. كينقص لو بي اي بي كتسمى ريسيسيون، يعني ماشي ديما سميتو. دونك les cycles constitués par l'alternance de périodes d'expansion et de récession. دابا هاد السيكل ايكونوميك كيعرف واحد تناوب alternance ديال لي بيريود، مره كتجي الاكسبانسيون ومره كتجي لا ريسيسيون. ها شوفوا مزيان. دونك هذا البي اي بي ريال، هذا لو طون، هذا راه هو لو بي اي بي سيكل ايكونوميك. دونك راه كاين تناوب، ها اكسبانسيون كتجي من بعد ريسيسيون، يعني ان السيكل ايكونوميك ولا لا كونجونكتير ايكونوميك كتعرف التناوب ديال دي بيريود، مره اكسبانسيون كتزاد لو بي اي بي، مره ريسيسيون كينقص لو بي اي بي. سيت اوسيلاسيون كومبليت، هذا التذبذب، اوسيلاسيون يعني تذبذب كومبليت كي كومبرون لي دو فاز، يعني هاد التذبذب هادشي هذا تيتسمى اوسيلاسيون في كيجمع لي دو فاز اللي هما اكسبانسيون ريسيسيون اي لي دو روتورنمون، يعني هذاك الانقلاب روتورنمون اللي هو ان بيك هو قمه و ان كرو قاع. دونك كيما كتشوفوا هذا كيوصف ليا لا سيكل ايكونوميك لو طون. دونك هذا لو ترند كيما شفنا. دونك هذا هو لو بي اي بي، هنا هو كيتزاد، ملي كيتزاد لو بي اي بي فاز اسوندونت كيتسمى ليكسبانسيون، كيوصل للبيك يعني القمه ديالو، ولكن من بعد كيعاود ينقص. دونك هذه كتسمى ريسيسيون. من بعد كيوصل للقاع، كيعاود ثاني يطلع، ها هو اكسبانسيون، كيوصل للبيك، كيعاود ثاني ينقص ريسيسيون، وكيجي يعني ان السيكل ايكونوميك كتعرف دي فليكتوياسيون. دونك دابا نشوفوا لي فاز دو سيكل. السيكل شنو هما لي فاز اللي كيتكونوا من السيكل؟ دونك لو سيكل ايكونوميك كيتكون اول حاجه من ليكسبانسيون. شنو هي ليكسبانسيون؟ هي augmentation de la production، يعني phase ascendante de la croissance. ها هو كتكون à court terme augmentation de la production. donc ملي كيكون augmentation de la production forcément كيكون augmentation de l'emploi، les revenus كيتزادوا، la consommation كتزاد، les prix et les crédits aussi كيتزادوا، كلشي كيتزاد. كاينه من بعد لا كريز. دونك لا كريز هي هذه كتسمى كريز. السبب ديال اللي كيسبب لنا ريسيسيون هو كريز. شنو كيسبب لنا ريسيسيون؟ السبب ديال الريسيسيون هو الكريز، كتجي واحد الكريز كيبدا ينقص لو بي اي بي كيؤدي لنا للريسيسيون. دونك لا كريز سي ان روتورنمون دو سيكل، يعني بيس دو بري اي دو كريدي او بيس دو لا برودكسيون. روتورنمون سيكل كيكون في البيك ديالو في القمه ديالو، من بعد كيوقع عليه واحد التراجع، واحد الروتورنمون، واحد الانقلاب. دونك هي هذا كتسمى كريز. كريز هو روتورنمون دي سيكل
conjoncture اللي qu'on fait à baisse des prix et décrédit forcément de la production. Pas les crises forcément qui aident la récession. Donc avec la poursuite de recul de la production engendre une baisse de l'emploi, de revenus, de consommation et l'investissement, accroissement du chômage. Donc cette chute, cette diminution de la production qui aide la récession. Donc il y a une poursuite du recul de la production. Il y a la production. Ce qui aide la baisse d'emploi, baisse de revenus, consommation, l'investissement et le chômage. Mais بعد كيجي la reprise هو هذا. ممكن نكونوا هنايا القاع كي تلاحظوا بان السيكل بدا كيتحسن. هذه كتسمى هاد ليطاب كتسمى reprise. يعني بيان كنديروا reprise تنرجعوا. Donc les conditions sont réunies pour que l'économie puisse répartir. يعني الاقتصاد ولا كيتحسن. يعني la baisse des prix et des revenus s'arrête. هذاك النقصان ديال les prix et revenus كينقص. La production peut répartir comme la consommation. La production هو كتزاد حتى la consommation. يعني بدا كيتحسن الاقتصاد. من بعد هاد الغوبريز كنجيو اكسبانسيون. المهم هادو هما لي 4 phases de cycle. نشوفوا دابا لي تيب دو cycle. دابا هاد السيكل ايكونوميك عنده دي تيب. ردوا البال ما تخلطوش بين لي فاز و لي تيب. دونك هاد السيكل ايكونوميك عنده دو تيب. كاين سيكل كور لي سيكل اللي كيكون كور كيتسمى السيكل جوغلار. سيكل كور هو هكا. دونك هذا هو البي اي بي. هنا هذا هو لو طون. كنلاحظوا بان هاد لي فليكتياسيون كيكونوا كور يعني بحال هكا. التذبذب يكون كور. دونك دي سيكل كور يعني لي فاز ديال ليكسبانسيون ريسيسيون ما كيطولوش. داكشي كيكون كور. دونك هنايا بالنسبه لهاد السيكل كور كنلقاو فيه 4 فاز. كاينه بروميير فاز اللي هو البروسبيريتي. بروسبيريتي يعني اكسبانسيون كوميلاتيف دي انديكاتور. هي البروسبيريتي اكسبانسيون كوميلاتيف دي انديكاتور. يعني لي زانديكاتور كلشي كيتزادوا اللي هما لا برودكسيون لا كونسوماسيون لانفستيسمون لومبلوا كلشي كيتزاد. يعني فاز اسوندونت. من بعد كتجي الكريز. الكريز هو le renversement ou le retournement de la tendance. يعني ralentissement de l'activité. كريز يعني ralentissement de l'activité. كريز يعني كيتراجع تيبدا يتراجع بحال اللي شرحنا قبيله. ralentissement de l'activité. من بعد كتجي كاينه فاز اخرى هي ديبريسيون. ديبريسيون هي بيس العكس. شوفوا هادي بروسبيريتي. العكس ديال البروسبيريتي هو والعكس ديال الكريز هو الغوبريز. يعني هادي العكس ديبريسيون هو بروسبيريتي. بروسبيريتي ديبريسيون يعني كنلقاو بيس. هنا هادي اوغمونطاسيون كوميلاتيف دي زانديكاتور. هنا بيس كوميلاتيف دي زانديكاتور. يعني لا برودكسيون كتنقص، لومبلوا كينقص، يعني الشوماج، لا كونسوماسيون كتنقص، لانفستيسمون كتنقص اكسيتيرا. من بعد روبريز. روبريز العكس ديال لي كريز يعني رونفورسمون دو طوندونس. يعني بدينا كنرجعوا. دونك كيما شرحت لكم الغوبريز هنا راه نفس المعنى. وسي كاينه واحد تيب اخر اللي هو كيتسمى سيكل لون ولا كيتسمى تيب كوندراتيف. سيكل كوندراتيف هو هذا يعني كيكون لون. هو البي اي بي. هنا لو طون كنلقاو ان هادو دايرين بحال هكا لون. كتلقاهم لون طوال ماشي بحال هنايا كيكونوا كور. دونك هنا هاد تيب كوندراتيف بحال الشكل ديال 30 غلوريوز. يعني ان داكشي كيطول بزاف. داكوغ. دونك بالنسبه للتيب كوندراتيف ولا تيب لون كيتكون من جوج. كاين فاز ديكسبانسيون اللي هو كيرتفعوا فيه لي زانديكاتور كيكونوا انديكاتور فافورابل. انديكاتور فافورابل
يمكن نقول لكم indicateur forcément كنهضر على la production, l'emploi, l'investissement, consommation, profit, salaire, كلشي مرتفع favorable. من بعد كتجي لا فاز هنا هادي expansion هادي stagnation. هادي كلها stagnation. هادي كلها expansion stagnation العكس يعني ركود. stagnation يعني les indicateurs défavorables كلشي بيس كلشي كيخاف. دونك هادشي اللي عندنا في هاد لا بارتي ديال سيكل اي فليكتياسيون ايكونوميك. جيسبر انكم استفدتوهم. دونك ان شاء الله في لاسيون الجايه في البارتي الجايه نحاول نشرح لكم لو ديفلوبمون. دونك ملي غنديرو لو ديفلوبمون نهضروا على بزاف د الحوايج كونسيرنو لو ديفلوبمون. شنو هو لو ديفلوبمون؟ les indicateurs de la mesure de le développement, un développement durable, les piliers du développement durable, un chauffeur aussi le développement au Maroc, un autre choix le nouveau modèle de développement au Maroc, on dirait aussi le sous-développement, un chauffeur le sous-développement, les théories dialogue, donc j'espère que vous avez compris. Au revoir.